والله ما اعرف شو اقول، بس ما راح اوقف. هو لازم يجي يوم نصحى بيه. الله يرحمك ويصبر اهلك عليك. رادوا مني اني اسكت، جيبوه خلى كل حامل كل هموم الشعب، اتحداه لو يحمله. جيبوا حمودي اوصف له، خليه يسمع هذه الجمله. شفت القلم قام يبكي، انكسر خاطرها للرحله. خاله والله ما ردتها تقول لي خاله شوف اتفرج، يعني بنت بصف تموت لانها رادت انت تتخرج. خاله بنتك استشهدت، لا تعتبي عالزمان، لو تعتبي او تقولي قولي هالشعب جبان. قولوا طائفه وايران، قولوا ارهابي سعودي، لو عادش ما تقولوا لا تمس ابو حمودي. عندنا فيكه هسه جديده، فيكه حداد على الفيس، همنا ما عاد اللي انقتلوا، همنا عراقي موديل. مو حجينا مو لغينا، قلنا اوقفوا هالقصف، البرميل تبرى عادي هسه تبرى منا الصف. قلم وعدنا بالعلم مالي لو ثب جثه ودم، هذا الدم من الطهاره، قمنا نصيحه دم زمزم، قمنا نصيحه دم وارد. وانا اسف على القاي، حتى كلامي بيتطشر من القصف العشوائي. قبل يقصفوا مساجد بحجه داعش وظروف، زين بربكم وعقلوها تلقوا داعش بصفوف. سما قولي لي شقول، اوصفي لي هسه احساسك، نعلن الحداد على الفيس ولا بعدك بانفاسك. يملوقي صار ضدي، بس اريد ان اقول لك حسب بختك ان الفصل هذا جدم عن راسك. عساها بكل ملوقي ظن اعمل طائفيه، انا اغني على العراق لان جنسيتي عراقيه. رادوا مني اني اسكت ثواني او دقيقه، طبعا لوقي ما يهم حتى لو يسمع حقيقه. شفنا الامان بعنام وعن الواقع صرنا عمى، ارقد بقبرك يا اختي، الله يرحمك اختي سما. اوقف اوقف، لا توقف اللحن، اسمع. كل اغنية صيح اصحوا حتى اصحوا مني ملت، كل كافي لا تصيح من اذكرها حست فلت.